لو بتعمل واحد من الخمس تصرفات دول فثقتك بنفسك بتتسرق كل يوم وانت مش واخد بالك. اكشن. ازيك كله بونو بونو. اول حاجه انك بتقارن نفسك بالناس طول الوقت. تفتح الانستجرام تشوف حد ناجح، جسمه جامد، عربيه فخمه، وتحس انك ولا حاجه. ركز معايا، السوشيال ميديا مش مقياس خالص، ده فيلم وانت بتتفرج عليه وانت نايم في الكواليس. تاني حاجه انت بتقول لنفسك انت مش كفايه، كل مره بتغلط فيها تقول انا فاشل. انت لو بتكلم صاحبك كده كان هيزعل ويسيبك، فما ينفعش تبقى عدو نفسك. الثقه بتبدا من الكلام اللي بتقوله جوه دماغك. تالت حاجه بتاجل كل حاجه مهمه ومش مهمه. انا عارف انك عايز تبدا بس بتقول بكره. كل تاجيل بيخليك تصدق انك مش قادر. كل مره بتاجل ثقتك بتسحب نقطه نقطه. رابع حاجه بتطلب راي الناس في كل حاجه. البس ده، اقول كده، طب انت شايفني ازاي؟ طول ما انت مستني تصديق من غيرك عمرك ما هتبقى واثق في نفسك ابدا. خامس حاجه بقى بتعتذر عن كل حاجه. اسف اني اتكلمت، اسف اني موجود. لا، الاعتذار ليه وقت، بس لو حياتك كلها بقت اعتذار يبقى انت محتاج تعيد حساباتك. لو لقيت نفسك بتعمل اي تصرف من دول اعرف انك مش لوحدك، بس اول خطوه عشان تتغير انك تعترف وتبدا. اكتب لي في الكومنتات اكتر تصرف حسيت انه بيدمرك فعلا، وشير الفيديو لاي حد لازم يصحى. وبس كده.